ليه بنشخر واحنا نايمين؟ وما يطلعش حد يقول لي ايه الفيديو التافه ده وايه الموضوع التافه ده وايه الكلام اللي انت بتقوله ده يا عم، ده مش كلام علمي خالص. ولكن احب اوضح ان موضوع التشخير واحنا نايمين ده ممكن يؤدي الى الوفاة. فلو عايز تعرف الموضوع فيه ايه كمل معايا الفيديو ده للاخر. يلا بينا تقمص الشخصية ونبدأ الفيديو بتاعنا. مبدئيا عشان ما حدش يعلق على الكلمه دي فخلينا نشيلها ونحط المصطلح الانجليش بتاعها، يعني عقده الخواجه. فليه بنسنور واحنا نايمين؟ بعض الاراء بتقول ان السنور كان ناتج عن حلم مزعج او طويل ممل، ولكن المايو كلينيك كان ليها راي تاني خالص. فعلى حسب الوصف الطبي للسنور من المايو كلينيك، فالسنور عباره عن اثناء النوم وبعد ما تخلص مرحله النوم الخفيف وتخش مرحله النوم العميق، بتبدا انسجه وعضلات الفك العلوي الفم والحنجره واللسان بالارتخاء، وده بيخلي مجرى الهواء يحصل له انسداد جزئي، وده اللي بيسبب السنور. وكل ما زاد انسداد الجزء دوت من مجرى الهواء بيزيد معاه اندفاع الهواء في مجرى الهواء في الحنجره، وبيزيد معاه اهتزاز انسجه وعضلات الحنجره، وبيعلي من صوت السنور في النوم. والحقيقه ان السنور ليه كذا سبب، يعني ممكن الشخص دوت يكون عنده برد ولا التهاب حلق، او ممكن يكون بيشرب مشروبات كحوليه كتير، او ممكن يكون شخص ما نامش لمده طويله فلما جه نام بقى دبها نوم وما قامش، فده الموضوع ممكن يخليه يعمل سنور وهو نايم. او ممكن الشخص ده يكون وزنه تقيل جدا وبسبب الوزن بتاعه عضلات رقبته الكبيره ديت بتضغط على الحنجره وبتسد مجرى الهواء، وده بيخليه يعمل سنور وهو نايم. ومهما كان سبب السنور ايه، فالسنور في حد ذاته ممكن يكون سبب لمشكله كبيره جدا زي مرض الاو اس اي اللي هو الابستراكتيف سليب ابينيا او الانقطاع التنفسي الانسدادي النومي. ودي حاله مرضيه مشهوره وبيحصل فيها توقف للتنفس بيمتد من ثواني لبضع دقائق، اللي هو نفسك بيكون مقطوع فيها خالص، وده بيحصل من 4 ل5 مرات في الساعه الواحده، وساعتها بيحصل انسداد كلي لمجرى التنفس بتاعك، وبتزيد نسبه ثاني اكسيد الكربون في الدم، وساعتها المستقبلات الكيميائيه بتلاحظ ان زياده ثاني اكسيد الكربون بالدم فبتبعت اشاره للمخ، وساعتها بيحصل استيقاظ فوري للشخص اللي نايم ده عشان يقوم ياخد جزء من الاكسجين تاني عشان يعرف يتنفس ويرجع ينام تاني. ده طبعا بالنسبه للشخص العادي. اما لو واحد وزنه معدي ال 100 كيلو وعمره 40 سنه مثلا وحجم الرقبه بتاعته من 14 ل 17 انش، فموضوع الاربع 5 مرات ده ما اضمنلكش، هي مره واحده. فالسنور في الحاله ديت ما اصبحش صوت عالي مزعج ممكن يزعج واحد نايم جنبك، ده اصبح مشكله كبيره جدا ممكن تهدد حياه بني ادم. بس هو ده كان موضوع الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. انا بحاول اخفف من الفيديوهات واقلل من وقتها عشان تستفادوا اكتر منها وتكملوا الفيديو للاخر عشان ما تملوش. فما تنساش بقى تعمل شير ولايك وسبسكرايب، وتزوروا صفحتنا على صفحه الباشمهندس دكتور على الفيسبوك، ولو مهتم تتابعني شخصيا على انستجرام انا سايب لينك الانستجرام بتاعي في الديسكريبشن. ثانك يو فور واتشنج. السلام عليكم.